تيك توك. رأيت الناس قد شغلوا بتيك توك على الواتساب واليوتيوب وفيسبوك، فتكتكني أتكتك تكتكات إذا تكتكتني والاسم تيك توك، وتكتكة لمصدره القياسي، وتكتاك سماعي لتيك توك. فتكتك يا أخي كمتكتكات كل يوم يتكتكن الأمور لأجل تيك توك، فلا تك تكتكيا كل وقت ولا تتك عبثا بتيك توك، فرب متكتك قد جر نفعا ورب متكتك ضرا بتيك توك. وقد تكتكت أياما لدرس لعل النفع